شكرا برلمان أوروبا الحرة الديمقراطية، شكرا برلمان أوروبا مناصرة الشعوب المقهورة. كانت هذه العبارات ستكون صحيحة لو أخذ هذا البرلمان نفس المسافة من جميع دول العالم، ولو تطرق لكل قضايا الظلم على الأرض، لكن ما وقع ويقع هو العكس تماما. فالبرلمان الأوروبي خرج علينا قبل يومين بتوصية تدين المملكة المغربية بحجة أن السلطات هناك تعتقل الصحفيين وتقوم بقمع حرية التعبير. هذا البرلمان وحماس أعضائه بدا وكأنه أخذ قرارا حاسما وقويا ضد آخر معاقل الاستبداد في العالم. مجلس ستراسبورغ وهو يصدر هذه التوصية ارتكب أخطاء بالجملة تظهر بالملموس أن تصرفه كان بدوافع سياسية تحركها جهات معادية للمغرب، وعلى رأسها فرنسا رأس النفاق الأوروبي. فالأوروبيون أخطأوا بتدخلهم في شؤون دولة مستقلة ذات سيادة، وأخطأوا بإدانتهم لقرارات تم الحسم فيها قضائيا وهي ذات صبغة جنائية ولا علاقة لها بحرية التعبير. وأساءوا التقدير لأنهم لم يأخذوا بعين الاعتبار العلاقات القوية والاستراتيجية التي تربط أوروبا بالمغرب باعتباره شريكا موثوقا. لكن دعونا نفترض أن الصحفيين المغاربة الذين أدين المغرب بسببهم اعتقلوا فعلا بسبب آرائهم، فأين إدانة باقي دول العالم التي تفعل نفس الشيء وأكثر، وعلى رأسها الجزائر التي اعتقلت مؤخرا صحفيين لمجرد أنهم أدلوا برأيهم؟ وعلى سبيل المثال لا الحصر اعتقل الصحفي إحسان القاضي مدير راديو إم والموقع الإخباري مغرب إميرجون، لا لشيء سوى لأنه تحدث عن عهدة جديدة محتملة للرئيس عبد المجيد تبون وتشكيكه في قدرة الحكومة على محاربة الفساد. كما تم اعتقال صحفي جزائري آخر هو بالقاسم حوام بعد اتهامه بنشر أخبار كاذبة في مقال عن رفض شحنة تمور جزائرية كانت متجهة إلى فرنسا. وطبعا هناك العديد من الأمثلة الأخرى. فأين البرلمان الأوروبي من هذه الانتهاكات الجزائرية؟ أم أن الغاز الجزائري أزكم ألوف نواب أوروبا حتى امتلأت عيونهم بالدموع من جراء قوة الرائحة فتعذر عليهم رؤية ما يقع في الجزائر؟ وبعيدا عن الصحافة، أين هي مواقف برلمان أوروبا مما يقع من ظلم واستبداد في العديد من مناطق العالم ويتم التغاضي عنها وتجاهلها؟ لقد سقط القناع عن القارة العجوز التي كانت دائما تدعي دفاعها عن المظلومين في الأرض، لكن في واقع الأمر كانت هي المحرك للاستبداد ونهب ثروات الشعوب التي تعتبرها أوروبا خادمة لديها. نقول لأوروبا: افعلي ما شئت واتخذي ما يحلو لك من قرارات، لقد انتهت مدة صلاحيتك وأنت الآن تعيشين في الوقت بدل الضائع، وقريبا سيعلن الحكم عن نهاية المباراة. ليلة سعيدة للجميع.